قناتهم مع زكية لما يكونوا يصحوا فيها. نلعب نسأل. والله كل الصبح يعني 3 ساعات حتى يصحيهم، 3 ساعات، 3 ساعات. جد؟ يا حبيبتي اينور تقولي يا عن جد كنا احنا، انتم الصبح كنتوا تفيقوا بسرعة. والله انت اول وحده كنت تفيقي، انا كنت بس أنا اخر كنت وحده. اصحوا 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 مين من كان النوم. مين كان ايه مين كان احنا أوه، كنا لا هيك، معذبين. سيما كانت في اول وحده، كانت تطلع وتعمل رياضة ترجع، وانا اخر وحده كنت افيق، اخر وحده. حسنا. امتى لا بتصحوا؟ شوفوا، امتى انا بتصحوا؟ انا بالبدايات كنت ما بصحى لهم، بس بعدين خلص تعودت، صار بس يعملوا لي هيك انا خلاص بقوم. زكية انت من كنت تنامي اول ايام ما كنت تفكري انه قدام الكاميرا شو عملت شو ما عملت شو صار شو ما صار ابدا؟ انا مش انا، يا رب كون فكرت انه في كاميرات ما كنت اعمل هالمصايب اللي والله. عملتها. بننسى الكاميرات والله، احنا على فكرة بننسى الكاميرات والله يعني. لا لا خلاص نسينا انه يعني في شيء. بالليل من تحطي راسك ما كنت تفكري انه احنا بالليل من كثرة التعب، تخيلي انا من النوع اللي بحط راس يعني بالعادة برا الفيلا، كنت بس اذا بدي نام هلا، يعني اذا بدي نام ضروري لازمني التليفون احط فيه قصة عشان نام. ايه. انا بالفيلا من كثرة التعب والارهاق بحط راسي بنام، ما بفكر مرتين يعني. خلاص وصلت مرحلة يا ريت.